بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. درس اليوم وهو شاريو ديورجانس. شاريو ديورجانس يعني العربة المتنقلة التي يجب أن تكون في قسم الاستعجالات. والشاريو ديورجانس هذا مملوء بالأدوية للحالات المستعجلة. بالطبع الممرض قبل كي يدخل الصباح أو في الليل، سواء مناوبة ليلية أو في الصباح، يوجد الدواء نتاعو. الشاريو هذا يوجدو من جميع ما في حالة ما يجي مريض في حالة خطيرة ولا كذا، يلقي أموا لو ميديكامون في الشاريو ديورجونس. الأدوية هذه الأكثر استعمالا في الحالات الاستعجالات القصوى. هذه في الاستعجالات القصوى نستعملوها الأدوية هذه التي يجب أن تكون موجودة في الشاريو ديورجونس. وهنا نتمنى من الطلاب أن يركزوا معي في هذا الدرس على الأدوية هذه اللي لازم تكون في الشاريو ديورجونس. رايحين نبدو بالادرينالين. الادرينالين هذه لازم تكون موجودة في الشاريو ديورجونس. الادرينالين وهي تريتمون دو ديتريس كارديو ريسبيراتوار ولا في ليزيتا دي شوك، يمدوها في دون لي انسيفيزونس ريسبيراتوار كارديو ريسبيراتوار غراف، ولا في ليزيتا دو شوك، ولا في ليزاري كاردياك يمدوها الادرينالين سو بريسكريبسيون ميديكال. الدواء هذا كله يتمد سو بريسكريبسيون ميديكال. لاتروبين ثانا يمدوها سواء بري انستيزي قبل العمليه الجراحيه، بروتيكسيون دي مانيفيستاسيون فاغال براديكاردي الاندكسيون دو لانفراكتوس. ثانا بارفوا ثانا يمدوها في الحالات نتاع بريفونتيف تاع لانفراكتوس. نورو ادرينالين يمدوها جينيرالمون في لي انسيفيزونس كوروناريان ايغو. هذو مثلا لازم يكونوا موجودين كما الادرينالين، لاتروبين والنورو ادرينالين. لانكزات سي سيداتيف يمدوه جينيرالمون في لا رينيماسيون. يمدوه في لا رينيماسيون بور لو مالاد بور كو لو مالاد il sera tranquille، c'est-à-dire ماهوش اجيتي. بريكانيل جينيرالمون ثاني لازم يكون في شاريو ديورجونس. يمدوه جينيرالمون في تريتمون سيمبتوماتيك في لي زازم غراف. اون كا جينا واحد ازماتيك غراف يمدوه يعدولو بريكانيل سوا سوبيتاني ولا انترافينوز. الكوردارون 150 ملغ جينيرالمون يمدوه الكوردارون 150 ملغ في تريتمون تاع لي تاكيكاردي. سي جينيرالمون واحد كي تكون عنده نبضات القلب سريعه جدا يمدولو كوردارون. دوبيتريكس 250 ملغ ثاني لازم يكون موجود في الشاريو ديورجونس. نمدوه في لي ديسبني، في النوزي، في السيفالي، في البالبيتاسيون، في التاكيكاردي اون كا واحد تكون عنده نبضات القلب سريعه، ولا دو دولور دونجين دو بواترين، ولا في لا سيرفايونس دو مو ديناميك يمدوه الدوبيتريكس في البوسيرينغ، في السيرينغ الكتريك هذيك بور كو لا طونسيون ما تهبطش. الدوبامين اوسي ثانا لازم يكون في الشاريو ديورجونس. يمدوه جينيرالمون في لي سيندروم دو با دي بي دون لي سيرفايونس دو هيموديناميك. ثانا يمدوا الدوبامين اون كا دو شيت طونسيونيل، لا طونسيون تهبط ولا كذا يمدوا الدوبامين حتى يلحقوا بعد لو سون ولا كذا. الهيدروكورتيزون لازم يكون ثاني موجود في الشاريو ديورجونس. الهيدروكورتيزون سي بور لي انسيفيزونس ريسبيراتوار، c'est-à-dire في ديفيكولتي ريسبيراتوار. ليزوبريل ثاني يمدوه جينيرالمون يكون موجود في الشاريو ديورجونس في لي تاكيكاردي. في لي تاكيكاردي جينيرالمون يمدوا ليزوبريل سورتو لي تاكيكاردي اللي يكونوا اكثر من 130 باتمون في الدقيقه. c'est-à-dire يكون الباتمون لو بون تاعو إلي تري اكسيليري plus de 130 battements par minute. Généralement, on في l'infarctus de myocarde aigu. L'azélix synduritique ثاني لازم يكون موجود ثانا في الشاريو ديورجونس. l'azélix synduritique يمدوه في ليزودام كاردياك دوريجين كاردياك ولا في ليزودام دوريجين رينال.
c'est-à-dire une surcharge hydrique, soit cardiaque ou rénale, dans les insuffisances rénales, sous prescription médicale. وشيء لازيليكس كي يتمد لازم sur la surveillance de la tension artérielle, c'est-à-dire الممرض لازم يقوم بلا سيرفيونس دو لا تونسيون ارتيريال. اللوكسين تاعنا عندنا يمدوه في دوتريس ريتريسمون دي زارتير، ولازم تاعنا كي نمدو اللوكسين لازم لا سيرفيونس دو لا تونسيون ارتيريال راهو يهبط لا تونسيون. Narcoran, traitement dépression respiratoire ou secondaire ou morphino-mimétique. En fin d'intervention chirurgicale, يمدوه généralement في la fin de في نهاية العملية الجراحية. Puis le pento total يمدوه généralement dans les anesthésies générales par intraveineuse وهو مخدر. Révortil, traitement de convulsion, c'est-à-dire تاع الصرع. Gardinal, traitement de convulsion تاع الصرع كذلك. Midazolam, traitement de convulsion تاع الصرع ثاني كذلك. Dexamethasone, c'est un anti-inflammatoire, antibactérien aussi. الفاليوم ثاني لازم يكون في الشاريو ديورجونس، يتمد في لي نيورو بسيكياتريك وتريتمون ايبيليبتيك، سادير هذا سو بريسكريبسيون ميديكال. الفونتولين يتمد في لا كريز دازم، لازم يكون في الشاريو ديورجونس. ليكزيلوكاين 1% 2% ثاني لازم يكون في الشاريو ديورجونس pour l'anesthésie locale et régionale. وجامي ليكزيلوكاين 1% 2% يتعدوا اوني فيدي ولا او بي ال، لازم يكون دوليي في السيرام 200 سي سي ولا كذا، ونعدوه في بار بيرفيسيون، ولا يعرضوا الطبيب في بور اون انستيزي لوكال، ما يتعدلش ديريكت. جليكوزي 30% 10 مليلتر ولا ديكستروز يتمد اون كا تكون ايبوغليسيمي. لي زيليكتروليت عندنا هنا، لي زيليكتروليت موجودين هنا، عندنا لي زيليكتروليت وهم الاناسيال، فوالا، وعندنا الاناسيال وهو كلوريد دو صوديوم، والكاسيال كلوريد دو بوتاسيوم، والكلوريد دو كالسيوم، والكلوريد دو مانيزيوم. سون دي زيليكتروليت هذوما مينيرال، فوالا، مكملات. لوفينوكس 02 04 06 08 لازم يكونوا موجودين، وهما سي سون دي زونتي كواغيلون. اون كا يجينا واحد عنده انفراكتيس دو ميوكارد، ولا عنده امبولي بلمونير، ولا بروبليم ستادير نتاع دم، يعني ان كايوسون ولا كذا، نعطوه لوفينوكس. بلافيكس 65 15 ملغ ثانا كومبريمي يتمد اون كا ديديان، ثانا يقدر يمدوه لو ميدسان. الانسولين نلقاوه موجوده ثانا في الريفريجيراتور في ليزيرجونس اون كا ديبيرغليسيمي، اون كا واحد تكون الجليسي السكر طالع يعطوه الانسولين. الفيتامين كا ديسينون والتمثيلات كونتر ليزيموراجي لازم يكونوا موجودين في ليزيرجونس كذلك. السيروم عندنا 5%، وعندنا السيروم 5% عادي ايزوتونيك 500 سي سي، وعندنا سيروم هيبرتونيك 10% 15% 30%. هذوما هيبرتونيك يتمدوا جينيرالمون للناس اللي لا غليسيمي تاعهم هابطه، السكر هابط. والمانيتول عندنا 10% 20% 500 سي سي، نمدوهم بارفوا للناس اللي عندهم لي زيماتوم في روسهم، سواء سويت دي تروماتيزم كرانيان ولا اكسيدون سيركيلاسيون. البلازما جيل تاعنا لازم يكون موجود في الشاريو 500 سي سي ماكرون موليكولير اون كا شيت تونسيونيل. لو بيكربوناتي 1,4% 500 سي سي لازم يكون موجود هنا في الشاريو. سيروم دو ريدراتاسيون لازم يكون موجود في الشاريو. الويل دو بارافين ثاني يكون في الشاريو اون كا دو كونستيباسيون، وثاني الويل بارافين نسحقوه pour lubrifiant, pour les sondes vésicales, les sondes gastriques, sondes d'aspiration, sondes rectales, etc. La boîte d'anesthésiste d'intubation. لازم la boîte d'anesthésiste d'intubation تكون في الشاريو d'urgence. C'est-à-dire فيها laryngoscope, فيها les canaux du guidel, فيها tout le nécessaire, ainsi que
لازمنا لي سوند فيزيكال، لي سوند نازال، لي سوند غاستريك، لي سوند اندوتراكيال، لي سوند هذوما كلها يكونوا موجودين افيك لي كانيول دو غيدال نيميرو 1 و نيميرو 4 لازم يكونوا موجودين في الشاريو. كذلك السبارادرا، الكوطون، لو بوند غاز، الكول، هذوما لازم يكونوا لينا دوكسيجين، لي بيرفيزور، الترانسفيزور كلها يكونوا موجودين في الشاريو ديورجونس. ainsi que les tubes des analyses لازم يكونوا موجودين في الشاريو ديورجونس. الكارو لازم يكون موجود في الشاريو ديورجونس. لا بواط دانسترومون تكون موجوده في الشاريو ديورجونس. لي سيرينغ ديفيرونت سورت دو سيرينغ سوا دانسولين ولا سيرينغ 2,5 ولا 5 سي سي ولا 10 سي سي ولا 20 سي سي ولا 50 سي سي لازم يكونوا موجودين في الشاريو ديورجونس. علاش نقولوا الشاريو ديورجونس يفو بريباري؟ يتبريبار الصباح على رونتري، سادير كي يجوا داخلين نخدموا الصباح نبريبارو الشاريو ديورجونس، نبريبارو لي غون تاعنا، بريبارو فلاكون دو جيل تاعنا يدرو الكوليك، وباش نخدمو خدمه نظيفه وخدمه منظمه. ماناش مثلا اشاك فوا نفركتو على دواء شاريو ديورجونس، نفركتو على دواء كذا ولا كذا ولا كذا. لازم الميديكامون كل على 8 تاع الصباح يكونوا شاريو نظيف نظفته دوجا، وبعد ما ننظف الشاريو تاعي نظفه مليح نبريباري لي تيروار نعمرهم بلي ميديكامون، نعمر الشاريو ديورجونس تاعي باللو نيسيسير هذا كلها بور كو لو مالاد كي يجي نقدر نخدمو اليز. مانيش كي يجي المالاد باش نتفكر بلي كاينه ناقصه ابره ولا ناقص تيبينير ولا ناقص سورينغ ولا ناقص كذا. نتمنى ان ينال اعجابكم هذا الدرس. لا تنسونا بجيم وكومنتير واقتراحاتكم، كاش عندكم اقتراحات ولا دي بروبوزيسيون. نشكر الناس اللي دعموا في القناة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.